شو مشاريعك المستقبلية على أمل إنه يرجع الأمن والاستقرار لبلدنا حبيب لبنان؟ هلا أنا ما بكذب عليك، أنا target لإلي برات لبنان مش لبنان، وخاصة بما إنه عم بغني English مش عربي، مع إنه انتبه برات لبنان بأمريكا بحبوا أوقات يسمعوا عربي، فممكن مرق عربي بس نشوف. هلا بس ال target، أول target هو عم نجرب نوصل لصوب تركيا. لنشوف كيف بدها تصير الأمور. يعني عم نشتغل لنطلع برات لبنان، نجرب برات لبنان نوصل لهم هيدي، وصل لهم هيدي الرسالة اللي حابب أنا أوصلها. نعم. يعني مثل ما بتعرف الموسيقى غذاء الروح، هي رسالة معينة كل واحد بيسمعها بطريقة معينة. صحيح. بس للأسف عنا بفكروا إنه sorry، إنه بس يصير في وفاة، حالة وفاة، إنه ما لازم نسمع music. بالعكس ال music بتهدي الأعصاب. صحيح. يعني بتعالج حالات نفسية كثير، 100%. حالات مرضية. يعني ما ضروري أيضاً واحد يعني. يسمع hard rock مثلا أو يسمع هول الأغاني الجديدة جنو نطو، حتى جنو نطو بتنسمع بيناتنا، بس إنه حماسية. ايه حماسية بتنسمع، ما لها معنى بس يعني. في أغاني كتير هلا عم تطلع كموسيقى بس كسماع موسيقى كدقة 100%. يعني. نعم. بس في أغاني هلا كتير عم تطلع ومطربين انشهروا بهالأغاني، بس إنه ما بعرف أنا مني وعلي، أنا ما بحبش أسمعها. نعم. هلا المشاهدين وين بيحضروك؟ وين، بأي restaurant، بأي حاليا نحن ب Country Gate بشوف. بدير القمر؟ دير القمر. اها okay. كل قد ايه؟ كل نهار سبت. كل نهار سبت. كل نهار سبت عم نكون فوق على الجيتار. okay. فبحب يسمع English، اهلا وسهلا فيكم، بانتظاركم. باي وقت؟ تقريبا بنبلش الساعة بين شي 10، 10 وشوي، بين 10 وال11 بنبلش. انه ليكونوا اجوا العالم، بتعرفي يعني بنبلش على 8 نجهز ونعمل check up ليجوا العالم بين 9 10. طبيعي 8 مساء يعني. اكيد مساء مش صباحا. okay. بتمنى لك التوفيق. Thank you كثير.